بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان الملک القدوس لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الجبار لا الہ الا اللہ سبحان الرؤوف الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان الکریم الحکیم لا الہ الا اللہ سبحان القوی الوفی لا الہ الا اللہ سبحان اللطیف الخبیر لا الہ الا اللہ سبحان الصمد المعبود لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الودود لا الہ الا اللہ سبحان الوکیل الکفیل لا الہ الا اللہ سبحان الرقیب الحفیظ لا الہ الا اللہ سبحان الدائم القائم لا الہ الا اللہ سبحان المحیی الممیت لا الہ الا اللہ سبحان الحی القیوم لا الہ الا اللہ سبحان الخالق الباری لا الہ الا اللہ سبحان العلی العظیم لا الہ الا اللہ سبحان الواحد الاحد لا الہ الا اللہ سبحان المؤمن المحیمن لا الہ الا اللہ سبحان الحسیب الشہید لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ سبحان الاول القدیم لا الہ الا اللہ سبحان الاول الآخر لا الہ الا اللہ سبحان الظاہر الباطن لا الہ الا اللہ سبحان الکبیر المتعال لا الہ الا اللہ سبحان القاضی الحاجات لا الہ الا اللہ سبحان الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ سبحان رب العرش العظیم لا الہ الا اللہ سبحان ربی الاعلی لا الہ الا اللہ سبحان البرہان السلطان لا الہ الا اللہ سبحان السمیع البصیر لا الہ الا اللہ سبحان الواحد القہار لا الہ الا اللہ سبحان العلیم الحکیم لا الہ الا اللہ سبحان الستار الغفار لا الہ الا اللہ سبحان الرحمن الدیان لا الہ الا اللہ سبحان الکبیر الاکبر لا الہ الا اللہ سبحان العلیم العلام لا الہ الا اللہ سبحان الشافی القافی لا الہ الا اللہ سبحان العظیم الباقی لا الہ الا اللہ سبحان الصمد الاحد لا الہ الا اللہ سبحان رب الارض والسماوات لا الہ الا اللہ سبحان خالق المخلوقات لا الہ الا اللہ سبحان من خلق اللیل والنہار لا الہ الا اللہ سبحان الخالق الرزاق لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الغنی لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الشکور لا الہ الا اللہ سبحان العظیم العلیم لا الہ الا اللہ سبحان ذی الملک والملکوت لا الہ الا اللہ سبحان العزت والعظمہ لا الہ الا اللہ سبحان ذی الحیبۃ والقدرہ لا الہ الا اللہ سبحان ذی الکبریاء والجبروت لا الہ الا اللہ سبحان الستار العظیم لا الہ الا اللہ سبحان العالم الغیب لا الہ الا اللہ سبحان الحمید المجید لا الہ الا اللہ سبحان الحکیم القدیم
لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الخالق النور. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان المستعان الغفور. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار. لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر. لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم. لا إله إلا الله سبحان الملك الملك. لا إله إلا الله سبحان البارئ المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعماء. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.